بونجور. دونك في هاد لا فيديو غادي نخدمو تمرين بطريقه جديده ماشي بحال اللي مالفين حول القوانين الاحصائيه، وهو تمرين كان من اقتراح وانجاز صديق ديالنا ياسين. دونك هاد التمرين هذا كيتحدث عن انتقال صفتين وراثيتين عند الفأر. دونك الاولى هي لون الزغب، والثانيه هي تساقط او عدم تساقط الزغب. عندنا تزاوجين. التزاوج الاول بين فأر ذكر من سلاله نقيه بزغب وحيد اللون وغير متساقط، وأنثى فأر ذات زغب مبقع اللون ومتساقط. ينتج عن هذا التزاوج جيل F1 مكون من فئران ذات زغب وحيد اللون وغير متساقط. تلاحظوا أن في F1 عندنا هنا زغب وحيد اللون وغير متساقط، وكنلاحظوا أن هاد الصفتين كانوا عند أحد الأبوين. شكون فيهم هو هذا. أوكي، يعني أن هنا غادي نفكر أن هناك حالة سيادة تامة بالنسبة للصفتين. اوكي، دونك اون فا فوار شنو دار الصديق ديالنا ياسين. دونك غادي نطلب الاذن من ياسين انني نحاول انني في هذه لا فيديو غندير شويه بعض الاضافات على التمرين ديالو، على الاجابه ديالو، وانني نعطي بعض الملاحظات، يعني فقط غير الاستفاده ديالنا كلنا. مي سينون كانت الاجابه ديالو جيده وكان الانجاز ديالو جيد كيف ما غتشوفوا معايا ابخي. دونك عندنا تزاوج اخر بين فأر من F1 وأنثى بزغب مبقع اللون ومتساقط، وعطانا 4 مظاهر خارجية. السؤال الأول ديالنا تيقول: باستغلال معطيات ونتائج التزاوجين فسر مستعينا بشبكة التزاوج كيفية انتقال الصفتين. دونك عندي الجزء الأول هو استغلال معطيات ونتائج التزاوجين، يعني أنني غنقوم بتحليل التزاوج الأول والثاني، وأبخي غنمر للتفسير الصبغي مستعينا بشبكة التزاوج لتزاوجين بطبيعة الحال معا. إذا الآن شوفوا الإجابة ديال الصديق ديالنا. عندي هنا أولا هي استثمار نتائج التزاوج الأول. تري بيان. عندي في العريضة الأولى ديالي ندرس انتقال صفتين وراثيتين عند الفأر، صفة لون الزغب وصفة تساقط أو غير تساقط الزغب. إذا يتعلق الأمر بالهجونة الثنائية. تري بيان، إجابة جد صحيحة. العريضة الأولى ديالي بارفيت. لاحظوا معايا التنظيم، كل جزء من الجواب ديالي خاصني ندير له العارضه باش يبان واضح. دونك ملي تيكون هنا الاجابه ديالي كيف ما كتلاحظوا معايا منظمه واضحه، حتى المصحح يعني غادي يكون مرتاح مع الورقه ديالي، فا با سينيرفي، يعني ما غاديش يتقلق، يعني غادي يتهلا فيا سي سور، وغادي بعد المرات يميك على شي حاجه نسيتها ولا شي حاجه كتبتها غير بالخطا. داكوغ، يعني التنظيم كما تنقول لكم والكتابه الجميله والواضحه راه مهمين بزاف. دونك نمر العريضه الثانيه اللي كنتحقق فيها من القانون الاول لمندل. تيقول لنا الصديق ديالنا: الاباء من سلالتين نقيتين والجيل F1 متجانس بالنسبه للصفتين. بيان سور، لان وجدنا ان عنده نفس الافراد ديالو كلهم تيحملوا نفس المظهر الخارجي بالنسبه للصفتين معا. اذا هناك تحقق للقانون الاول لمندل، سي تري بيان. والصفتين المدروستين غير مرتبطتين بالجنس. بارفي، يعني منين نلقى الاباء من سلالتين نقيتين والجيل F1 متجانس كنقول ان هناك تحقق القانون الاول لمندل، وما ننساش نهائيا نكتب انهم غير مرتبطتين بالجنس. اوكي، تري بيان. نمروا الان للعريضه الثالثه اللي كندرسوا فيها كيف ما قلنا نوع السياده. بالنسبه لصفه لون الزغب عندي سياده تامه. تري بيان. علاش قلنا؟ لان لون الزغب لاحظوا معايا في F1 عندي وحيد اللون يشبه احد الابوين. داكوغ، يعني سياده مطلقه او تامه. الحليل المسؤول عن زغب وحيد اللون هو الحليل السائد، نرمز له بكون ام. بحال هكذا تكتبوا لي الله يرضي عليكم. العريضه الاولى شكون هو الحليل السائد، الرمز ديالو ها هو. شكون هو الحليل المتنحي، الرمز ديالو ها هو. كل حاجه كتكون واضحه ومرتبه، ما نكتبوش كل شيء في جمله واحده، ما يبقاش المصحح يعرف فين هي الصفه الاولى وفين هي الصفه الثانيه وفين هو السائد وفين هو المتنحي. داكوغ. غنمر الان بالنسبه لصفه تساقط او عدم تساقط الزغب نقطه سياده. ها اللي قلت لكم. دونك ها هو ياسين نسالنا تامه او مطلقه، خصو يكتب لنا سياده تامه او مطلقه. المصحح بيان سور غادي يميك على هادي، ما غاديش ينقصوا عليها حتى شي حاجه، لان راه غيعرفوا غير نساها، لان من بعد كتب له ان الحليل المسؤول عن عدم تساقط الزغب هو السائد، الرمز ديالو ها هو، والمتنحي هو تساقط الزغب والرمز ديالو ها هو. سي تري بيان. بالنسبه للتحليل التزاوج الاول الى 100% بارفي. الان تزاوج ثاني شنو تيعطينا؟ هو تزاوج بين فأر ذكر من افراد F1
اوكي، خدينا واحد الفرد من افراد اف ان اللي هو ذكر، زوجناه مع انثى بزغب مبقع اللون متساقط. هاد الزغب المبقع اللون والمتساقط هما الحليلين المتنحيين بالنسبه للصفتين معا. سامارش، يعني هاد الانثى هادي غتكون ثنائيه التنحي، زوجتها مع فأر من اف ان. سامارش، غيعطيني جيل اف 2 مكون من 4 مظاهر خارجيه بنسب مختلفه. دونك انتبهوا معايا، منين يكون عندي فرد من اف 1 مع فرد ثنائي التنحي، ما قالوليش انه اب او لا ام ثنائيه التنحي، يعني هاد الفأره هادي ما جبناهاش من الاباء، لا، خديناها باغازار. لقينا واحد الانثى في داك الفيران اللي مربيين، لقينا واحد الانثى عندها زغب مبقع لون متساقط، هزيناها قمنا بها بهذا التزاوج. سامارش، منين يكون عندي هكذا راه تكون تتعلق الامر بتزاوج اختباري وليس تزاوج راجع. لاحظوا معايا، ياسين غيطيح في هذا الفخ، ولكن هذا الفخ ماشي هو المشكل في ياسين. المشكل انه هو بعض المرات كلشي كيخلط ما بين التزاوج الراجع والتزاوج الاختباري. انا نقول لكم باش ديجا هو ياسين كتب لي تزاوج راجع بين فرد من اف 1 واب ثنائي التنحي، الوغ كو ياسين سي با فري. عندي انثى ثنائيه التنحي ما عرفناهاش منين جبناها، وعندي فرد من اف 1 اللي هو الذكر. سامارش، باش تفرقوا بين الاختباري والراجع، الراجع ديما فيه داك الرجوع للوراء، يعني كنرجعوا للاباء، كنرجعوا للجيل اللي قبل وتناخذوا منه وحيد تنستعملوه في التزاوج ديالنا. والتزاوج الاختباري هو عمومي، يعني ان التزاوج الراجع راه هو تزاوج اختباري، راه كيساوي تزاوج اختباري، هو نوع من انواع التزاوجات الاختباريه، وممكن المصحح يحسبها لك صحيحه. الا كتبتو تزاوج راجع ممكن يحسبها صحيحه، حيت راه كاين هذا المشكل حتى بين الاساتذه بعض المرات. كاين اللي كيعتبر تزاوج راجع وتزاوج اختباري بحال تيميك على هذه القضيه هذه. اوكي، مي بون انا غنقول لكم شنو هي المعلومه بالضبط اللي صحيحه، هي ان الاختباري بوحدو، ولكن التزاوج الراجع هو تزاوج اختباري. سامارش، نمروا نحصل في الجيل اف 2 على 4 مظاهر خارجيه. بيان سور في التحليل ديالي اول حاجه هي كنحدد نسب هذه المظاهر، هذا هو التحليل ديال التزاوج الاختباري، هو انني نحدد النسب. دونك الصديق ديالنا عطانا المظاهر الخارجيه، سي تري بيان، لان ديجا حددنا الرموز، يعني نقدروا اننا نوضعوا الان المظاهر الخارجيه اللي حصلنا عليهم، وكنحدد بالنسبه لكل رمز، بالنسبه لكل مظهر خارجي باردون النسبه ديالو بطبيعه الحال انطلاقا من هاد عدد الافراد اللي عطاوني في التزاوج الثاني. دونك الى جمعت عدد افراد اف 2 تلقاهم انهم 93 فردا، وهذا المظهر الخارجي الاول باغ اكزومبل عندي فيه 40 فأر، يعني باش نحسب النسبه ديال هذا الفئران كنعتبرها هي اللي اكس، وكنعتبر 93 هي 100%، وكنحسب النسبه المئويه ديالها كيف ما عطانا ياسين. سي تري بيان. هنا ياسين خصك تكتب لي مزيان 3 راني كتسحابني كتبتيها 9، هنا كتبان لي بحال 99 الوغ هي 93. انتبهوا للكتابه مزيان، الله يرضي عليكم، باش ما عرفتهاش في حقها واش 8 واش 9، بقى عندي واحد اللبس. داكوغ، غير باش يكون انا كتعرفوني كنبغي داكشي بارفي شويه. اوكي، دونك النسبه المئويه حنا حسبناها لكل مظهر خارجي. سي تري بيان. الان الله يرضي عليكم خصنا نفرق بين المظاهر الابويه والمظاهر جديده التركيب. باش نفرق بيناتهم نرجع لهنا. عندي هنا فئران وحيده اللون، عندها زغب وحيد اللون وغير متساقط. هاد الصفتين بجوج بهم عند من كانوا؟ عند هاد الابوين ديال التزاوج الاول، ها هو وحيد اللون وغير متساقط. اذا يعني هذا المظهر الخارجي هذا راه مظهر خارجي ابوي. هذا 44 فأر شنو عندهم؟ زغب مبقع اللون ومتساقط. هاد الصفتين هادو عند من كانوا في الاباء، ها هي زغب مبقع اللون ومتساقط، يعني هادو تهما عندهم مظهر ابوي. باغ كونطخ هاد الفئره اللي عندها زغب وحيد اللون و ميم طون متساقط، ما عنديش في الابوين شي واحد عنده لون وحيد اللون ومتساقط ميم طون، لا، يعني هذا مظهر جديد التركيب، وهذه لا ميم شوز حتى هو مظهر جديد التركيب. سكيفي انا ملي غنحسب النسب المئويه ديالي، اضافه عاوتاني الله يرضي عليكم انني غندير له هنا واحد لاكولاد حدا هاد المظهرين هادو، ونكتب لهم هنا مظاهر ابويه. ولا ميم شوز بالنسبه لهادو غندير عاوتاني حداهم واحد لاكولاد ونكتب مظاهر جديده التركيب. عاد ابخي باش يكون عندي واضح وصافي، عاد ابخي تنقول ان لدينا مجموع المظاهر الابويه اكبر بكثير
يعني يجمعنا هادي وهادي غنلقاو نسبه كبيره بارابور لهادي، سا سي سور. اذا فالمورثتين مرتبطتين سي تري بيان. الاستنتاج ديال ياسين صحيح، لان ملي تيكون عندي تزاوج اختباري وتعطيني 4 مظاهر خارجيه مختلفه، عندي فيها مظاهر ابويه بنسبه جد مرتفعه ومظاهر جديده التركيب بنسبه اقل، اوتوماتيكمون تنقول انهم مورثتين مرتبطتين. نمر بعد ذلك للتفسير الصبغي للتزاوج الاول. دونك عندي الاباء هما P1 و P2. اوكي، المظاهر الخارجيه للاباء سي تري بيان. تنوضع المظاهر الخارجيه، يعني كان واحد عندنا كيحمل الحليلين السائدين، الاخر يحمل الحليلين المتنحيين. اوكي، الانماط الوراثيه للاباء عندي هنا الابوان من سلالتين نقيتين، يعني غيكونوا متشابهه الاقتران، يعني ان الصبغيان المتماثلان غيحملوا نفس الحليلين. سي بور سا الصديق ديالنا كتبهم لنا بهذا الشكل، سي تري بيان، سي بارفي. ملي تيكون عندي فرد متشابه الاقتران اوتوماتيكمون تنعطيه 100% نوع الامشاج، من نفس النوع ديال الامشاج 100%. هنا يعطيني غران ام بوتي ام، وهذا 100% يعطيني بوتي ام بوتي ان. الاخصاب يعطي الجيل اف 1 متجانس، تري بيان، تنكتبها وتنكتب 100%، وتنعطي النمط الوراثي ديال هاد الافراد جيل اف 1 وتنعطي المظهر الخارجي ديالهم، سي بارفي. هذا بالنسبه للتزاوج الاول. دونك الان نمروا للتفسير الصبغي ديال التزاوج الثاني. دونك التزاوج الثاني هو بين فرد من اف 1 ذكر، نقدر نعطيه هنا الرمز ديالو او نكتب اولا نكتب ذكر اف 1 سي با غراف، زوجته مع انثى ثنائيه التنحي وليس بي 1. اوكي، هنا غير حيت راه ياسين قبيله درنا راجع عليها درنا هنا الاب بي 1، دونك سي با لو كا. دونك انثى ثنائيه التنحي. بالنسبه للمظاهر الخارجيه، دونك عندي اف 1 بيان سور هو المظهر الخارجي ديالو، وثنائيه التنحي غيكون عندها هذا هو المظهر الخارجي. بالنسبه للانماط الوراثيه، ثنائيه التنحي غتكون متشابهه الاقتران سي سور. باغ كونطخ الفرد اف 1 هو فرد هجين، يعني الحليلين كيحمل الحليلين السائدين والحليلين المتنحيين ايضا. بالنسبه للامشاج، الفرد ثنائي التنحي ديما تيعطي نوع نفس نوع من الامشاج، يعني هنا خصنا نكتبوا 100%. دونك هنا ننساها ياسين، سي با غاف، سي تو افي نورمال اننا ننساو شي حويجات. راه ملي تنكونوا في الامتحان راه الانسان اولا ستريس وكيزرب كيخاف الوقت يمشي يداركو، يعني لا بدا غتنساو شي حويجات، سي با غاف. المهم ان تكون عندكم واحد التنظيم هو اللي غادي يشفع لكم كيف ما قلت لكم. يعني المصحح يقدر ما ينتبهش لبزاف د الاشياء ما يديهاش فيهم. اوكي، دونك هنا خصنا نكتبوا 100% امشاج من نوع بوتي ام بوتي ان. وابخي عندي هنا الامشاج ديال هذا الاب او هذا الفرد اف 1. دونك عندي بيسكو هو فرد هجين غادي والمورثتين مرتبطتين. لاحظوا معايا ما نسيت ما شرت لها هنا مورثتين مرتبطتين، سيتادير دونك فوالا انا نسيت ما شرت لها توتالور. ملي تيكون عندنا مورثتين مرتبطتين خصنا نديروهم على نفس الصبغي. اوكي، سي تري بيان، يعني هاد الصبغي هي داك لي جوج خطيوطات، كل صبغي هو خط، وغنديروا الموقع ديال كل مورثه على هاد الصبغيين. دونك هادو مورثتين مرتبطتين، سي تري بيان. عندي هنا الفرد اف 1 غيكون مختلف الاقتران، يعني واحد الصبغي تيحمل الحليلين السائدين والصبغي المماثل له يحمل الحليلين المتنحيين. بالنسبه للامشاج الان عندي واحد الملاحظه هنا، هاد النسب المئويه اللي عطانا الصديق ديالنا ياسين، ديما كنلاحظكم كديروا هاد القضيه كلكم. يعني انا مزيان اللي دارها لي، انا بغيت يديرها باش انني بور لا ديرنيير فوا نقول لكم انكم ما تعاودوش تخطئوا هاد الخطا سيل فوبلي. علاش؟ عندي انا في الجيل اف 2 مجموعه من المظاهر الخارجيه ديجا حددت النسب ديالهم هما هادو. غنمشي للتحليل، فوالا هاد النسب هادو، يعني ان الامشاج اللي غادي يلتقيو مع داك المشيج ديال الفرد ثنائي التنحي خاصهم يكونوا حتى هما من هاد النسبه، لان الا كان هاد المشيج النسبه ديالو 25% منين غيلتقي بهذا غيعطينا واحد النسبه من الافراد اللي كتحمل هاد الصيف هاد المظهر الخارجي بنسبه 25%. يعني ما غنحصلش على هاد النسب كيف ما خصني نحصل عليهم هنا في الاخير. دونك هاد باغ اكزومبل هاد غران ام غران ان هاد النسبه ديال 43.01% هي اللي غادي نكتب انا هنا حدا هاد المشيج هذا.
لا ميم شوز. هاد المشيج بوتي ام بوتي ان النسبه اللي المئويه اللي نكتب حداها هي هذه 47.31%. الا رجعوا للتصحيح ديال الفرد المنزلي اللي كنت درت لكم شحال هذه، راه فيه هذه القضيه حتى هو، راه غير ما انتبهتوا لهاش. الله يرضي عليكم. بالنسبه لشبكه التزاوج اللي فيها افراد الجيل اف 2 دونك صحيحه تري بيان. هنا الامشاج الانثويه سي تري بيان، لان الانثى هي اللي كانت ثنائيه التنحي كتعطيني هذا المشيج هذا نوع واحد، وهنا الامشاج الذكريه دونك 4 انواع الامشاج. هاد الامشاج هادو غتقولوا لي علاش حصلنا على 4 الامشاج، لان غادي نبرهنوا عليها في السؤال اللي من بعد منه. ملي غيكون عندنا موارثتين مرتبطتين والارتباط ديالهم غير تام، ملي كيكون ارتباط غير تام تقدر تحصل ظاهره العبور الصبغي. ما معنى ارتباط غير تام؟ يعني انهم ما قرابينش من بعضهم بزاف، كاين بيناتهم واحد المسافه اللي تتمكن من حدوث العبور الصبغي. باغ كونطخ الارتباط التام الا كان ارتباط تام ما غيكونش عبور صبغي، يعني المسافه غتكون بيناتهم قريبه، واخا يتشكلوا الرباعيات ما غاديش يوقع شي مشكل في هاد المورثتين، وبالتالي ما يكون ارتباط تام ما يكونش عندي 4 الانواع الامشاج، غيكون فقط مشيجي. داكوغ، فقط هذه غير الاشاره، غير قوس فتحته وغنغلقوا دغيا باش ما ندوخكمش. دونك هنا شبكه التزاوج كيف ما قلنا الي بارفيت. ممكن هاد المظاهر الخارجيه تكتبوهم لي في وسط هاد الخانه، جو بريفير سينون كوم سا هذه النسبه المئويه، دونك جو بريفير ديروها لداخل في الخانه، وعاد ابري تعطيو النسبه المئويه ديال كل مظهر خارجي. سا مارش. نمروا ابري الرسوم. دونك السؤال الثاني، بواسطه الرسوم التخطيطيه للصبغيات بين كيفيه الحصول على امشاج افراد الجيل اف 1 مصدر فئران الجيل اف 2 بزغب وحيد اللون ومتساقط وزغب مبقع وغير متساقط. هاد الافراد اللي كيتحدثوا عليهم هما داك الافراد اللي عندهم مظاهر جديده التركيب. يعني في هذا السؤال شنو كيطلبوا مني؟ تيطلبوا مني حتى واحد الرسم تخطيطي اللي غيوضح كيفيه تشكل المظاهر جديده التركيب. دونك الجواب ديالك اولدي ياسين اللي تري بارفي تري بارفي بريسك بارفي جو ديري. دونك هو رسم تخطيطي اللي كيبين الصبغيات اثناء ظاهره العبور الصبغي. تري بيان، لان قلنا موارثتين مرتبطتين ارتباط غير تام يبقى بيناتهم عبور صبغي، غيكون هناك عبور صبغي بيان سور خلال تشكل الرباعيات، وهذا العبور الصبغي غيؤدي للتخليط في هذه الحليلات ديال الموارثتين المدروستين. دونك هنا عندي زوج من الصبغيات، هذا هو الزوج اللي كان عند الفرد اف 1 الهجين، يعني واحد تيحمل الحليلين السائدين والاخر تيحمل الحليلين المتنحيين. ملي غيوقع عبور صبغي، يعني هنا عندي تشكل الرباعيه عبور صبغي، سوف يتم هناك يعني تبادل لقطع بين الصبغيين المتماثلين، وهذا التبادل ديال القطع كيتم خلاله يعني مرور واحد الحليل من صبغي لصبغي اخر، وكنحصل الان على تخليط للحليلات. سي تري بيان. وهنا عندي هذا الصبغي اللي ما كانش تيحمل الحليل بوتي ان ها هو ظهر عنده هنا، وهذا الصبغي هذا ما كانش كيحمل الحليل غون ان ها هو صبح عنده هذا الجزء اللي كيحمل الحليل غون ان. من بعد ملي غيكون هناك افتراق اولا للصبغيان المتماثلان ثم افتراق للصبيغيان خلال ظاهره الانقسام الاختزالي، غنحصل على 4 انماط جديده من الامشاج. سي تري بيان. دونك هذا هو الرسم التخطيطي اللي كيوضح ظاهره العبور الصبغي. وكنذكر ان ظاهره العبور الصبغي هو تخليط ضم صبغي، يعني تخليط كيكون ضمن الصبغيات داخل الذخيره الوراثيه الصبغيات، داخل التركيب ديال الصبغي، ماشي بحال تخليط البيصبغي، لان البيصبغي تيكون بين الصبغيات بيناتها واحد كيمشي من هنا والاخر كيمشي من لهنا، يعني كيخلطوا بيناتهم. اوكي. بقى لنا السؤال الثالث الاخير، انجز الخريطه العامليه للمورثتين. اجي نقول لكم واحد لاستوس هي تري انتريسونت. ملي نقول لك في واحد السؤال انجز الخريطه العامليه للمورثتين ساشون كو تو دوا، خاصك تقرا التمرين كله قبل ما تبداه، ما يسحقش راك تضيع الوقت ابدا، لانك ملي غتقرا التمرين كله قبل ما تبدا التمرين وغتلقى واحد السؤال في الاخير تيقول لك انجز الخريطه العامليه، عرف ان اوتوماتيكمون المورثتين ديالك مرتبطتين. داكوغ. دي فوا تقدر تصاوب التمرين تصاوبتيه مستقلتين وصلتي حتى السؤال الاخير وقال لك انجز خريطتين الخريطه العامليه، واش غيقولوا لك انجز الخريطه العامليه بين مورثتين اللي هما اصلا ماشي على نفس الصبغي؟ امبوسيبل. غتلقى راسك خطاتي في التمرين كله، يعني من الاحسن من الاول قرا التمرين كله، غتلقى هذا السؤال بعينيك مغمضين اعتبرهم مورثتين مرتبطتين على حسابي.
دونك باش ننجز الخريطه العمليه، اول مرحله هي انني كنحسب اولا المسافه الفاصله بينهما بالطريقه ديالنا دي اونتر ام اي غران ام اي بوتي ام، هما الموارثتين ديالنا. سي تري بيان لان عندنا غير جويجات غنحسبوا مسافه وحده. عندي هنا هي هاد المسافه هذه ما هي مجموع افراد اللي عندهم مظاهر جديده التركيب، كيف ما قلت لكم هما الافراد اللي عندهم 4 الافراد و5 الافراد على مجموع افراد الجيل اف 2 وكنضربهم في 100. كنحصلوا هنا على 9.67. عندي واحد الاشاره الله يرضي عليكم هنا، ماشي النسبه المئويه، لان دي سي اون ديستانس، مسافه. هاد المسافه خصها تكون اون سنتيمورغون، يعني هنا ملي غادي تكتب غتكتب اوتوماتيكمون سنتيمورغون بلا ما تكتب هادشي كله. هذا ما تكتبوش هادشي، سي با لا بين، لان هنا العلاقه ديالنا تعطينا المسافه بسنتيمورغون ديريكتومون. غيبقى لي ديريكتومون نمر للخريطه العمليه وغادي نعتبر سلم نختارو كيف ما بغيت. 1 سنتيمورغون شحال كنعطيه بالسنتيمتر، والمسافه اللي حصلت عليها هنا شحال غنعطيها بالسنتيمتر. دونك فوالا. وكنوصل الخريطه العمليه ديالي شنو هي هاد الصبغيان المتماثلان اللي تيحملوا المورثتين المدروستين. تنبين على واحد كنعطي هاد الصبغيان ندير واحد الفرض هاجين باش تنبين الحليل المتنحي والحليل السائد. كنوضع على واحد الصبغي الحليلين السائدين وعلى واحد الصبغي الحليلين المتنحيين، وكنشير ان هذا هو موقع موارثه لون الزغب ماشي شكل لون الزغب، داكوغ. هذا هو موقع موارثه تساقط او عدم تساقط الزغب. وكنكتب تري بيان ياسين، كنكتب هنا المسافه الفاصله بيناتهم اون سنتيمورغون، وغادي نكون كملت التمرين ديالي بشكل جد صحيح. الخريطه العمليه ديالي صحيحه 100%. دونك بور فينير تنشكر بزاف الصديق ديالنا ياسين اللي تاح لنا هذه الفرصه باش اننا نصاوبوا تمرين اللي غادي يكون شويه قريب لكم، لانه هو من انجازكم ماشي بحال انا صاوبته. داكوغ. دونك وبيان سور الملاحظات اللي درت راهم فقط باش اننا يكون هذاك شي بارفي 100%. دونك مي سينون راه الاجابه ديال ياسين كانت جد صحيحه، والتنظيم جد رائع، ورقه جد جيده. يعني المصحح يعطيك النقطه كامله وغادي تغاضى على كاع داك الخطوات الصغيره اللي درتي، سي با غاف. داكوغ. وكنتمنى لكم التوفيق جميعا، وغيكون هذا هو اخر تمرين ان شاء الله اللي غنخدموه في الوحده الثانيه، ونمروا ابخي المراجعات وحده الجيولوجيا. وفي رعايه الله وليداتي.